Salam alaikum wa rahmatullah. Salut chers élèves, j'espère que vous êtes tous en bonne forme. تمنى تكونوا كاملين في أحسن حال. مرحبا بكم في هذه la nouvelle vidéo اللي غنشوفوا فيها un nouveau temps verbal اللي هو le passé simple. Alors في هذه la vidéo غادي نشوفوا tout d'abord les utilisations ولا les valeurs ديال هذا le temps هذا، استعمالات ديالو، يعني امتى غنقدر نستعمل هذا le temps هذا او اللي لا تستعمل اشنو كيعبر عليه. مورا غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نكونجوغو ان فيرب في هذا لو طون اللي هو لو باسي سامبل. غنشوفوا امثله على كل حاجه باش نقدروا نوضحوها ونفهموها مزيان، وفي لا فان ديال لا فيديو غنشوفوا ان طرافاي براتيك، واحد ليكزارسيس اللي غنديرو باش نشوفوا راسنا واش فاهمين شويه هادشي اللي قلنا ولا لا. الوغ ندوزو لا بروميير شوز اللي هي qu'est-ce que le passé simple او لا شنو هو لو باسي سامبل. غنشوفوا بلي لو باسي سامبل سي ان طون سامبل كيف ديجا كتبين السميه ديالو. C'est-à-dire هنا غنهضروا على un seul mot ملي غنكونجوغيو ان فيرب في لو باسي سامبل غيعطينا غير ان سول مو radical plus terminaison. ماشي بحال دوينا على لو باسي كومبوزي باغ اكزومبل. في لو باسي كومبوزي غنكون تندويو على ان طون كومبوزي، واحد الزمن اللي هو مركب ماشي بسيط. الوغ ملي يكون مركب ويكون فيه لو ان اوكسيليير، لوكسيليير اتر او لا افوار بلس هذاك لو بارتيسيب باسي، يعني جوج كلمات. هنا في هذه الحاله ما عندناش هاد جوج كلمات، عندنا كلمه وحده. لو غنهضروا على زمن بسيط، ان طون سامبل. هاد لو طون هذا il exprime principalement une action en passé. هو نورمالمون هاد الزمن كيعبر على واحد الحركه اللي وقعت او واحد الحدث اللي وقع في الباسي. الوغ غادي نشوف هاد الوقت الزمني الا كانت هاد الوقيته اللي حنا داويين فيها هي الحاضر او نسميو لو بريزون، فهادشي اللي بيجي من بعد هو لو فيوتور. هادشي اللي كان شحال هذا هو لو باسي. الوغ لو باسي سامبل راه كاين في لو باسي، يعني كاين في الماضي. كاع الحركات او كاع الافعال اللي مكونجوغين في لو باسي سامبل هم راه كيدلوا على حويجات اللي وقعوا في الماضي. ندوزو الحاجه الثانيه هنايا غادي نشوفوا اشنو هما لي فالور ديال هاد لو باسي سامبل. ملي كيتكونجوغي ان فيرب في لو باسي سامبل هادشي كيعني بلي هو غادي يعبر على واحد لاكسيون اللي هي بغيف او لا اشوفي او باسي. اشنا هي بغيف؟ يعني واحد لاكسيون اللي وقعت دغيا وسالات. غنشوفوا باغ اكزومبل elle cria. Le verbe crier هنا كونجوغي في لو باسي سامبل. هادشي كيعني بلي هاد البنت هادي ولا هاد السيده هادي بكات او لا غوتات. الوغ غوتات يعني في واحد الوقيته غوتات دغيا، ماشي كانت كتغوت. الوغ غوتات دغيا اكسيون اللي كانت مختصره، اللي كانت دازت دغيا ووقعات في الباسي وسالات. غنشوفوا بلي هاد لو باسي سامبل يقدر يعبر اوسي على اون اكسيون بروسك او نسميو اون اكسيون سودان، يعني واحد لاكسيون اللي كتوقع بشكل فجائي، يعني ما كناش كنتوقعوها. نقدروا اوسي نستعملوا لو باسي سامبل باش نعبروا عليها. نشوفوا ليكزامبل ملي كنقولوا مثلا اون ايتي اسي لورسك كيلكان فرابا على لا بورت. كنا جالسين فاش شي حد دق في الباب. هادشي كيعني بلي هذيك لاكسيون دو فرابي على لا بورت، دقان في الباب ما كناش كنتسناوه، يعني شي حاجه اللي كانت مفاجاه بالنسبه لينا. وباش نبينوا بلي هذيك الحركه ديال الدقان في الباب هي بالنسبه لنا واحد الحركه اللي هي فجائيه، استعملنا لو باسي سامبل. غنشوفوا دابا كيفاش نقدر نكونجوغو ان فيرب اللي كاين نورمالمون في لو بروميير جروب، ان فيرب كي ابارتيان او بروميير جروب، كيفاش نكونجوغو في لو باسي سامبل. الوغ باش نكونجوغو ان فيرب اللي كاين في لو بروميير جروب في لو باسي سامبل، il suffit d'ajouter les terminaisons suivantes لهداك الراديكال ديال لو فيرب. لي تيرمينيزون باش نتفكروا بالضربه هما داك الحرف اولا دوك الحروف الاخرانيه اللي كيزيدوا للفعل واللي كيتبدلوا كيتسموا لي تيرمينيزون. لو راديكال هي القاعده ديال الفعل اللي ما كتبدلش. الوغ هنايا ملي كندويو على ان فيرب دو بروميير جروب هو داك لو فيرب اللي نورمالمون في الانفينيتيف يعني في الاصل ديالو كيسالي ب او ار. كنحيدوا لو او ار تيبقى لنا لو راديكال. غادي نشوفوا هنا بلي هادو هما لي تيرمينيزون اللي كندويو عليهم. هاد لي تيرمينيزون كيتبدلوا كيف شفتوا هنايا. الوغ هنا كل بيرسون اولا كل برونون بيرسونيل عندها واحد لا تيرمينيزون اللي متعلقه به. الا خدينا باغ اكزومبل جو، لو برونون بيرسونيل جو اللي غنكونجوغو لو فيرب، لا تيرمينيزون اللي خصنا نزيدو هي ا اي. tu غنزيدو لو فيرب لا تيرمينيزون ا اس. il اولا elle اولا on غنزيدو لا تيرمينيزون ا. nous غنزيدو لا تيرمينيزون am a accent circonflexe ولا كيتسمى accent chapeau mes. مع vous كنزيدو at a accent circonflexe tes.
مع il avec s ولا elle avec s كنزيدو r accent grave r e n t. إلا كان عندنا ان فيرب دو دوزيام جروب يعني واحد لو فيرب اللي كيسالي ir وملي كنكونجوغيو مع نو كيعطينا ils sont بحال finir nous finissons salir nous salissons. alors غادي ندير لا ميم شوز غناخدو لو راديكال ديالو غنحيدو لو ار بليتو اي ار وغادي نزيدو له لي تيرمينيزون اللي عندنا هنايا على حساب لا بيرسون. الا كانت عندنا جو غنزيدو اي اس، كانت عندنا تو غنزيدو اي اس، كان عندنا il او لا ال او لا اون غنزيدو اي تي، كان عندنا نو غنزيدو ام ولكن فوق اي خاص يكون واحد لاكسون سيركونفلكس. فو غنزيدو ايت، فوق اي خاص يكون واحد لاكسون سيركونفلكس. il avec s ou elle avec s غنزيدو ir. نشوفوا دابا ملي كيكون عندنا ان فيرب دو troisième groupe. شفتوا لي فيرب دو troisième groupe كيف ديجا شرحنا في واحد لا فيديو من قبل، غنخلي لكم اللين ديالها تحت. قلنا سي كو لي فيرب دو troisième groupe كاع داكشي اللي بقى، يعني داكشي اللي ما صنفناش في لو بروميير جروب، هذاكشي اللي ما صنفناش في لو دوزيام جروب تيبقى لنا كنحطوه في لو troisième groupe، يعني هذاك هو لو ريست ديال دوك لي فيرب. الوغ غادي نديرو دائما لا ميم شوز، غادي نزيدو لي تيرمينيزون الراديكال. غير هو خصنا نعرفو بلي عندنا حالات. الحاله الاولى هنايا غادي نزيدو هاد لي تيرمينيزون اي اس اي اس اي تي ام ايت اير، يعني بحال هادو اللي شفنا عند دابا ديال لو دوزيام جروب، يعني بحال تقريبا. لكن ملي غادي يكون عندنا ان دوزيام كا، يعني في الحاله الثانيه ما غاديش يكون لي ميم تيرمينيزون. غادي نشوفوا باغ لا سويت كيفاش نقدروا نعرفوا لا تيرمينيزون اللي عندنا. هنا غادي نشوفوا سيكو يقدر يكون عندنا يو اس مع جو، يو اس مع تو، يو تي مع il او لا ال او لا اون، بهذاك لاكسون سيركونفلكس بيان سور فوق يو مع نو، اوت بهذاك لاكسون سيركونفلكس مع على او مع فو او لا اور مع il او لا ال افيك اس. هادشي كله بيان نشوفو بيان سور في لي زيكزامبل باش يوضح مزيان. غنشوفو سيكو باقي لنا ان تروازيام كا، يعني ديتيرمينيزون وحدين اخرين. حنا ناويين هنا على لي فيرب ديال التروازيام جروب، هذوك الافعال اللي كينتميو للمجموعه الثالثه، فراه ما عندهمش غير نوع واحد من لي تيرمينيزون. قلنا بلي كاينين ثلاثه الانواع، حنا واصلين دابا النوع الثالث لو تروازيام، كاين الحاله الثالثه. هنا لي تيرمينيزون اللي نقدروا نزيدو اي ان اس مع جو، اي ان اس مع تو، اي ان تي مع il او لا ال او لا اون، اي ان ام او اس مع هذاك لاكسون فوق اي اكسون سيركونفلكس مع نو، اي اكسون سيركونفلكس ان تي او اس مع فو، اي ان ار او ان تي مع il او لا ال افيك اس. غادي نشوفوا باغ لا سويت كيفاش كنقدروا نطقوا هادو ملي كيجيو في لا فان ديال لو فيرب، بيسكو هادو سون ديتيرمينيزون. الوغ غادي نزيدوهم بيان سور في لا فان ديال لو فيرب. غنشوفوا اولا ليكزامبل الاولاني اللي هو sortir. Le verbe sortir, c'est un verbe du troisième groupe. Il a le participe, le participe passé dialo ou sorti. علاش خدنا le participe passé ديالو باش يعطينا فكره على لو راديكال وحتى لا تيرمينيزون اللي بغينا نخدمو. نشوفوا هنايا لو راديكال هنا هو sort كاين تاع على fin sorte. نشوفوا سيكو نقدروا نكونجوغيو مع هاد لي بيرسون كلها هما. اللي غنزيدو لي تيرمينيزون اي اس اي. علاش؟ حيت ديجا قلنا لو بارتيسيب ديالو هو سورتي، الوغ ما غاديش يجي مع يو اس ولكن غادي مع اي اس، ماشي اي ان اس ولكن مع اي اس. ميم اللي غنطقو نقول جو سورتي تو سورتي سي بون. الوغ لو بارتيسيب باسي اللي خدينا اللي هو هذا راه عطانا فكره على لي تيرمينيزون اللي قدرنا ناخدو. هاد المساله ماشي كنخدموا بها دائما، ماشي دائما ممكنه، لكن في اغلب الاحيان كنقدر تنفعنا باش نعرفوا لي تيرمينيزون اللي نقدر نستعملو. الوغ جو سورتي، tu sortis, il sortit, nous sortîmes, vous sortîtes, ils sortirent. وهنا ما خصناش نساو مع نو، خصنا دائما نديرو هذاك لاكسون سيركونفلكس سوا فوق اي ولا او او لا اي. ندوزو ليكزامبل سويفون اللي هو لو فيرب changer. نشوفو سي كو لو راديكال هو change ولا change بجي على فان. عندنا دي بيرسون او لا دي برونون بيرسون اللي غنكونجوغو معاهم. الوغ ملي نزيدو لي تيرمينيزون غنزيدو لي تيرمينيزون ا اي ا اس. علاش هنا ما خديناش لو بارتيسيب باسي باش يعطينا فكره على تيرمينيزون؟ حيت ديجا لو فيرب شانجي هو لو فيرب ان فيرب اللي كيسالي ب ار، هو ديجا في لو بروميير جروب. وفي لي فيرب ديال لو بروميير جروب ما عندناش بزاف د الحالات، لا عندنا حاله واحده
الا كان لو فيرب في premier groupe هادو هما لي terminaisons اللي كنستعملو معاه. alors ça donnera je changerai ولا je changeais plutôt je changeais باش نحافظوا على لا برونونسياسيون جي باش ما تكونش عندنا شونغي غنديرو خصنا نزيدو واحد او قبل من اي سي بون. الوغ هذاك او اللي بالصفر اللي زدناه هنايا راه فقط باش نحافظوا على لا برونونسياسيون ديالنا يكون هاد ج هذا ولا جو يبقى دائما تيتنق جو. C'est ça la même chose pour les autres. Alors, tu changeas, il changea, nous changeâmes, vous changeâtes, ils changèrent. شفتوا هنايا ما محتاجينش لهداك لو او باسكو ديجا قدام جي غادي يجي اي اوتوماتيكمون هاد كو غادي يولي تنطق جو. سي بون. الوغ ما محتاجينش لهاد او هذا داكشي علاش ما درناهاش. غندوزو ليكزامبل الاخر اكزامبل ديال لو فيرب بوفوار. واحد لو فيرب اللي كاين في لو ترويزيام جروب. عارفين بلي لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب بوفوار هو بو. علاش خدينا ثاني لو بارتيسيب باسي باش تكون عندنا فكره على لي تيرمينيزون اللي بغينا نستعملو. حيت قلنا لي فيرب ديال لي فيرب ديال لو ترويزيام جروب كاين ثلاثه د الحالات، ثلاثه ديال انواع ديال لي تيرمينيزون. باش نعرفوا واش غنستعملو نقدر نتاشوا على الطريقه هذه، ولكن راه ما قداماش دائما، في بعض الاحيان تقدر تنفعنا. الوغ غادي نشوفوا هذا ليكزامبل هذا. لو راديكال ديالنا هو ب ولا بي. غناخذوا لي بيرسون اللي عندنا غنزيدو لي تيرمينيزون اللي هما هادو. مي جبنا هاد لي تيرمينيزون راه كيفاش قدرنا نستعملوهم؟ خديناهم هادوك لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دو ترويزيام جروب وعرفناهم من خلال هاد لو بارتيسيب باسي اللي خدينا قلنا بي. الوغ اشنو غيجي معاها؟ هما هادو اللي كيساليو يو اس اولا يو تي ايتترا. الوغ سا دونغرا je pue, tu pues, il اولا elle اولا on pue. C'est avec T à la fin normalement là, qu'il y a une petite erreur, c'est avec T. Nous pûmes, vous pûtes, il ou la elle pure. مازال غنشوف دابا ان اوتر اكزامبل باش نبينو في كاع هذوك الحالات اللي ديجا شفنا. الوغ هنا غناخدو venir, c'est un verbe du troisième groupe. venir ou la tenir ou la parvenir ou la se venir. كاع هاد لي فيرب هادو اللي دايرين اللي كيساليو بفونير ولا اونير بحال هكا. هاد لي فيرب هادو كناخدو معاهم لي تيرمينيزون اي ان اس اي ان اس اي ان تي ايتترا. الوغ عندنا لو راديكال اللي هو في، غادي ناخدو لي برونون بيرسونيل، غادي نزيدو لي تيرمينيزون. الوغ عندنا لي تيرمينيزون كيف ديجا قلت اي ان اس اي ان اس اي ان تي ام اند اي انغ. الوغ الا زدنا لهم قلنا خدينا هاد لو راديكال زدنا لو تيرمينيزون مع لا بيرسون غيعطينا باغ اكزومبل جو فان، tu vins، il ولا elle ولا on vint، nous vîmes، vous vîntes، il ولا elle avec s vinrent. C'est bon. ندوزو دابا لو طرافاي براتيك ديالنا. مي قبل ما ناخدو هاد لو طرافاي هذا خصنا نعرفوا واحد الحاجه، سيكو هنايا ماشي ضروري نهبطوا لو باسي سامبل مزيان، مي على الاقل تكون عندنا عليه فكره. باسكو لو سامبلومون هاد لو باسي سامبل كيتستعمل بزاف في لي ريسي، كيتستعمل نورمالمون في هذوك القصص المكتوبه. يعني ملي نكون انا كنقرا ان رومون ولا اون نوفيل، واحد القصه قصيره ولا واحد الروايه، راه غادي نلقى هاد لو باسي سامبل كيتستعمل بزاف، حيت كيدل ولا كيهضر على الحركات واحداث اللي وقعت، حيت هذاك الكاتب تيعاود ليا شي قصه وقعت سواء ليه ولا شي حد اخر، احداث اللي ديجا وقعوا. لكن باش نقدر نكتب انا ولا نقدر نهضر ماشي ضروري نستعمل لو باسي سامبل، نقدر نستعمل لو باسي كومبوزي اللي اسهل منه. الوغ في هذا لو طرافاي هذا غادي نكونجوغو هاد لي فيرب هادو لي فيرب سويفون و باسي سامبل. Alors, عندنا le verbe travailler, avoir, réussir, comprendre, soulager, être. نتمنى تخليو ليا لي ريبونس ديالكم لا كونجوغيزون ديال هاد لي فيرب هادو في لو باسي سامبل تحت من هاد لا فيديو في لي كومونتير. واذا كانت شي حاجه ما مفهوماش في هاد لا فيديو هادي نتمنى تخليو ليا لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير. وما تنساوش تشوفوا لي فيديو اللي حطينا ديجا على لي طون فيربو الاخرين بحال لو فيتور سامبل، بحال لو بريزون، بحال لانترفي، لو باسي كومبوزي. بزاف ديال لي طون ديجا حطيتهم هنا في لاشين، غنخلي لكم لي ليان ديالهم باش تقدروا تشوفوهم.